انت فظيعة يا بنت. شو هي بنت؟ لا تحكي معي هيك احسن ما اعصب. بلال. ماما. بلال رح امشي. لوين ماشية؟ خلص بقى. ابن الحلال عن ذكره بيبان، هلأ كنا بسيرتك والله. كنتوا بسيرتي؟ هو بدي روح أنا. ابني عرفنا على بعض بالأول أحسن، بعدين منفوت بالحديث. ماما هي عائشة، عائشة هي ماما نارين. مبسوطة؟ مبسوطة. شلونك؟ ايدك لبوسة. احكي لي لشوف مين هالبنت؟ البنت رفيقتي بالمدرسة. يلا لشوف انت هلا امشي معي وانا رح اسألك على كل شي بهالقصة وبالتفصيل. وشو بدك تسألي؟